صباح الخير، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اول حاجة انا كثير مبسوطة وبنفس الوقت زعلانة. مبسوطة عشان بكره بكون اول يوم رمضان. كل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله بنعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة والعافية وتكونوا دائما بخير. طبعا كمان هيك مبسوطة انه اليوم نتسحر بصبح رمضان بدون حرب. رمضان الماضي اجى بالحرب وما كناش حاسين بالاجواء وبهجة رمضان زي كل سنة. ان شاء الله هذه السنة بيكون هيك سنة خير وعوض علينا، وربنا بعوضنا على السنين السنة الماضية اللي مرينا فيها. قبل ما نبلش حطوا like بالفيديو. بدي احكي لكم انه بابا وتولاي طلعوا على المول بدون ما ياخذوني. احنا متعودين دائما بياخذوني معاهم وبروح معاهم ونتسوق سوا، بس للاسف هم طلعوا وتركوني ما اخذونيش. فانا قلت ايش بدي اعمل؟ قررت اني انا اعملكم عرض المشتريات، يعني انا اعرض لكم هم شو تسوقوا، وخليكم معهم بالفيديو وشوفوا شو اشتروا وشو تسوقوا، وحطوا like للفيديو عشان ان شاء الله سلسلة رمضان يعني خلص من بكره بتبدا. اليوم بنتسحر اول يوم سحور وبعد هيك بنكمل. طبعا انا بالشارع وحاسه الناس كلها بتطلع فيا ورايا وبس. والله بحبكم كثير، هلا خليكم معنا. وين العنب؟ شكله اخترتوا عنب؟ طب يمكن يطلع مش زاكي. لا زاكي. طب يلا، ايش بدك تجيبي كمان يا توتو؟ كمان موز لرمضان، لازم رمضان يكون فيه موز. رمضان بده موز؟ طب يلا نشوف، ايش رايك في هذه؟ تاخذي من هذه؟ لا هذه عشان رمضان بيحتاج موز كثير. طب يلا روح اعطيها لعمو يزعم لك اياها، اشوف. يلا يا توتو روح يلا. يلا حطي في كيس يا طلاي. ايش بدك كمان يا طلاي؟ طلاي توتو ايش بدك كمان؟ تعال. يلا نشوف. ماشي يلا، هي كمان طلاي بدها تشتري ملفوف احمر. بدك ملفوف احمر؟ بديش ملفوف يا بابا، بدي سلاي. لا اليوم الجمعة البلد فاضي. سلطة ملفوف لرمضان. ايش بدك تعملي؟ سلطة ملفوف لرمضان. هاي طلاي اشترت اللي هو شغلات ومحتاجات. طلاي متحمسة تروحي على رمضان تصومي؟ يلا. الحين نشتري انا وبابا سلايم. هلا نرجع لكم بس نوصل بنقول لكم رجعنا. طلاي فضحتني الا بدها تشتري سلايم، مش عارف ايش دخل السلايم في رمضان، ايش دخل السلايم في رمضان؟ انا بحب اشتري العاب. مع انه السلايم مش تمر ولا زبيب يعني. تشتري سلايم لرمضان، طيب ايش دخل السلايم هذا في رمضان؟ مش عارفة بدي اشتريهم. يا عيني اشوف، انا بدك اللون الاخضر ولا الزهري؟ الاثنين. طب في الوان ثانية واشكال ثانية؟ مش عارفة. في العاب. بس انا حابة اللي عليه فيه، شوفوا ايش في من جوا. ايش في؟ في زي هذول اللي بيعمل زي هيك. فلين يعني؟ فلين. مبسوطة يا طلاي؟ كثير. كيف حاسة الأجواء؟ حلوة. متحمسة لرمضان؟ كثير متحمسة. طلع علي. يلا. كثير متحمسة لرمضان أنا. ايش بتعملي يا توتو؟ بدنا ناخذ لسان عصفور عشان ناكل برمضان، احنا متعودين من قبل الحرب. طيب وين تالا عنك وأمير؟ تالا في البيت. متأكدة إنه هذا لسان عصفور؟ طيب يلا نشوف، يلا ايش أنا بقول أجيب 4. اللي بدك إياه جيبيه يا عمري، يلا شاطرة. ايش بدك تجيبي مخلل ايش؟ مخلل خيار. بتحبيه انت للمخلل؟ يا عيني يا وش عيني. نشتري يا بابا كمان؟ اللي بدك اياه جيبيه يا توتو، يلا. تعالي نشوف. عارفة تالا حتعصب انها ما جتش. تعالي يا بابا عن الجبنة، تعالي عند الجبنة. ايش اسمها؟ الجبنة؟ جبنة ولا جبنة؟ جبنة. طبعا تولاي كثير كثير متحمسة ومبسوطة. كان امير بده يجي معنا بس امير ما لحق. اشوف يلا اجيك تجيبي. لا في صلصة تولاي، في عندنا صلصة. كاتشب، بدك كاتشب يا توتو؟ ليش طب الكاتشب؟ احنا يا بابا شوف. شفتهم نزلوا الكاتشب الجديد اللي هاي طويل. الكاتشب، هاي انواع الكاتشب كلها. زي هذا. اشوف هاينز؟ لا في واحد طويل. طب استني، بدك مايونيز؟ عمو عمو شفت نزلته اللي زي هذا بس البلاستيك. بدها هاينز بلاستيك. وينه؟ انو هذه يا تولاي؟ تولاي كله كويس يا بابا، هذه ممتازة، هذه زاكي زي اللي جابها أمير، فاكراها؟ يلا المهم كيف متحمسة؟ قديش الحماسة عندك تولاي؟ قديش الحماسة عندك؟ كثير بابا، تعال نجيب من هذا. طب لا خذيها هذه، ليش بدك ترجعيها؟ استنى هات علبة كاملة. انو لا بدناش، هذا مش نافع يا بابا، لا مش بدنا نافع. مايونيز. خذي هذه بس اسمع الكلام. مايونيز مايونيز. تولاي بدها تمشيني على كيفها. ليش هذا المايونيز؟ عرفت ليش اشتريتي ملفوف. عرفت ليش اشتريتي ملفوف يا تولاي. طب المهم ما وجهتيش كلمة لمتابعينك بمناسبة طبعا رمضان. جماعة كل عام وانتم بخير وعيد سعيد عليكم، واحنا رح نشتري مشتريات رمضان. بابا نشتري بدون تالا ولا أمير؟ المهم تالا ولا أمير معي. بابا فشار، فشار نتحلى. بدك تشتري فشار يا عيني ولا بتشاور ماما؟ تاخذ رز؟ لا في عندنا رز يا بابا. نعم. تعالي نجيب تمر. جبنة. جبنة؟ طيب ماشي يا تولاي، غيرت المصطلح. اشوف نوتيلا، اهم حاجة النوتيلا. طب هذه مقاطعة يا توتو. ايه يعني خلص يا جماعة. نفسك فيها يعني؟ لا. طيب خلص. انت فريقك في رمضان من الشوكولاتة. مش مشكلة، المهم على كيف. لا بدناش لا حليب. حليب لا. إيه احنا كنا يا جماعة متعودين على هاي وهاي، بس هلا احنا غيرنا، بناخذ زي هاي مثلا. بابا ناخذ هاي. اللي بتحبيه يا عمري خديه. واحدة من هاي، وقلت لي واحدة من هاي. طب طوليها. wow يا استنى ساعدك، استنى استنى، بدك هذه؟ اشوف هذه للهمبرجر. لا ما عندناش همبرجر. والله عارف لو امير شافك متسوقه لحالك راح يعصب. سلامات. حيعصب بابا نشتري جبنه ومثلثات. اللي بدك اياه خديه يا تولاي. تعال. لا شو بتعرف شو بدنا نشتري؟ شو؟ ايش بدنا نشتري؟ تعال تعال. المهم بضعتي ولا لسه؟ رجعت ايام الزمن الجميل، رجعت الالبان يا تولاي. ابو لزين كمان. وزين. ايه زين بحب الشوكولاتة. زين بحب الشوكولاتة. انا حاسس يا تولاي تسوق لك ايش لرمضان. سلايم وسمايل و يلا ايش بدك كمان؟ اوه هي تمر رمضان يا تولاي. هي التمور. شوفوا يا جماعة خير رمضان. خضر، سلامات يا خضر. كل عام وانت بخير. الله وانت بخير ان شاء الله. هلا ابو الامير، صحة والسلامة ان شاء الله. تفضل اهلا وسهلا فيكم. بدي تساعد تولاي. لماما. استني استني استني، شاور عمو خضر، شوفنا هذا كويس ولا كيف؟ هذا نوعية ممتازة وجيدة جدا، هذه خامة ممتازة اللي نزلت عنا وشيء ممتاز بصراحة. حبيبنا يا خضر. طيب يلا يلا روح مع عمو خضر، يلا يا تولاي يلا. تولاي ايش بدك احكي؟ يلا ابو ياسين كل عام وانت بخير. يعني احنا هلا مميزين على فكرة، التميز عندنا بس. حبيبي يا خضر. يلا يا تولاي يلا، ايش بدك كمان؟ تعال امشي معي بس. يلا يا تولاي متحمسة؟ ايش يا توتو؟ شو وصلت عند الثلاجات؟ وصلنا قسم المرتديلا. مش مرتديلا، هذه جبنة. ايه هذه جبنة. جبنة صفراء هذه يا جماعة. أنا ما بحبهاش، بدي مرتديلا. طب هاتي منها، هاتي منها زاكية. هذه تالا وأمير بحبوها. ايش ضايل عليك بدك تجيبي؟ جبنة كريست. جبنة كريست. جبنة كريست. تولاي اجيب لك سمك؟ الله يعطيه العافية. سمك يا تولاي. لا بدي جبنة. بدك جبنة؟ هات لنا وحدة جبنة بالله. هات جبنة، اعطيها جبنة يلا. ايش بدك كمان؟ تعال اشتري لي. طلع طلع فيها مرتب. حبة من هاي وحبة من هاي وحبة من هاي وحبة من هاي يعني وحبة من هاي. بدك تشكيلة من الشوكولاتات؟ كل واحد طب احنا حبة. داخلين على رمضان مش داخلين على عيد. يا ماما عشان ايش؟ نفرح المتابعين ونقول لهم من إيه احنا يا جماعة بنضيفكم. تمام، يعني لو اجى عندك حدا من المتابعين بدك تضيفيه؟ طيب يلا يا جماعة، تولاي مراعية الظروف وما ما خسرتنيش كثير. والله تشكلها هيك شوية. تولاي عارفة شو هذه اسم هذه؟ شوكولاتة لافيفا يا تولاي. فرحة خليه يحط لنا عبال معنا. ماشي، وين بدك تروحي؟ بدك شيبسي؟ ما فيش دخل هذا الشيبسي في رمضان، افهم. نضيف المتابعين. للسحور يعني؟ نضيف المتابعين. والله انت تضحك علي، كل حاجة تضيف المتابعين. يا بابا لا انا بكذبش عليك، نضيف المتابعين حبيبي. طيب ماشي. حبيباتنا. يلا يا توتو ماشي. إيه بابا نشتري بزر. بزر؟ لا بلزمش، بنشف الريق البزر. بابا معك يلا. بدنا نعمل حلو للمتابعين. حلو. كم واحد بدك تجيبي من الجيلي هذا؟ اثنين عشان بكفوش. يا شيء تضحك علي انت شكلك يا تولاي. لا. هذا جيلي فراولة صح؟ في طعم ثاني منه؟ إيه لا. خلص يلا حطيهم. حلو تمام. بابا نشتري حليب لازم؟ لا في عندنا حليب. تعال ناكل شوكولاتات، ناخذ تمر يا تولاي. طلع هي في تمور ليبية يا تولاي. شايفين يا جماعة؟ هذا كله استيراد. شو كثير؟ والله تعبتني يا بدي. شو هذا؟ كركديه. ليش الكركديه يا تولاي؟ كركديه نعمله. متأكد انه هذا كركديه؟ والله احنا دايما نعمل في رمضان. هذا الكركديه من اجواء رمضان برضه. طب وعرق سوس، بدك عرق سوس يا تولاي؟ عرق سوس. لا فيش ثلاجات. طبعا كان بدنا ناخذ شغلات للتفريز بس ما فيش ثلاجات. واخيرا تولاي قررت تختار الشوكولاتة هذه. ليش يا طبعا تولاي؟ يا جماعة لانه ماما كانت قبل الحرب تحط زيهم بس سنيكرز، زي بس سنيكرز. هذه لافيفا هذه يا تولاي. وتويكس وهيك. تحبي الشوكولاتة لافيفا يا تولاي؟ كان زمان في سنيكرز وتويكس وشغلات، بس اليوم فيش الا شغلات بسيطة. مربى. تعال نختار مربى. وين بدنا قطين؟ وين القطين يا حبيبي؟ احلى قطين، في نفل وفي مبكر. طيب يلا يلا نروح نشوف ابو ياسين. هاي تولاي ورايا. يلا يا توتو يلا. يلا يلا تعالي تعالي. تمر من الزاكي هذا. اوه شو رايك يا تولاي؟ لا حلو كويس يا بابا. تولاي عشان تيتا بتحب تحب تيتا بتحب عشان لما الناس. تيتا تيجي عندنا في رمضان اشوف. بدنا قطين، بدنا قطين. زي هيك. ايش رايك؟ هذا شكلنا منه حبه هيك صغيرة. تولاي ماما بدها مش بدها قطين صح؟ اوه يسلم ايديك عمو ابو ياسين. طيب ايديك. ايش بتفطر انت يا توتو؟ لسه ما اجاش رمضان على فكرة. طب ايش بتعمل؟ طبعا ام امير بتحب القطين، بدنا ناخذ لها من هذا، ناخذ لماما من هذا. هيو ناخذ لها منه. حتى اللي بتكون هذه الطويلة. بدك من هذا يا بابا احسن. انا اشوف ايش يا توتو؟ بحب الطويل، في مكان طويل هذا. قصدك اللي بيجي مبكت وجاهز؟ ما فيش منه يا بابا. تمام. اخذنا القطين يا تولاي. تفضل يا عمري. يلا تاخذ لماما كمان مكسرات ولا تيتا. تيتا لما تيجي تزورها. إيه بابا بتعرف اللي زي هذا اللي شو يا طويل توتو؟ اللي الناشف اللي زي هذا بس الناشف. والله ما انا عارف عن ايش بتحكي يا تولاي. تولاي تعالي نجيب اجبان يا تولاي، ولا جبنا اجبان؟ جبنا هاي وتنتين من هذول. طيب اسمعي. هاي وتنتين من واحدة من هذه. مبسوطة يا توتو؟ اشوف. طب في اكثر من نوع، شو النوع بدك تختاريه؟ بصنع الخوخ. تعالي نشوف، هاي فيها انا انواع. قمر الدين، مصطفى، مصطفى فاخر. طب انا بدي هذا. طب يا تولاي انت كل سنة كنا نجيبه زمان وما تاكلهوش يا تولاي، لك وجهك علي. امير اللي بحبه الصراحة. هي المربى يا توتو، هي المربى. يلا ايش بدك مربى؟ طعم ايش؟ صراحة متعودين على هادي. شو هذه؟ شو طعمها؟ مورة فراولة، أنا بحبها. تمام. إيه بدك تاخذي يعني مربى فراولة؟ طيب ليش لو اخذنا تين يا تولاي؟ اسكن مربى التين. أنا بحب الفراولة. تولاي اختارت مربى الفراولة هذا. بتطول هذيك، هذه تقعد دقيقة بتخلص. طبعا حلاوة اشكال والوان، بس مش راح نجيب حلاوة. ليش يا توتو؟ لأنه بتقعد عنا وإيش وإحنا ما بناكلها. لا اصل في عندنا حلاوة كثير كانت تطلع لنا في الطرود الغذائية، صح؟ بابا تعال نشتري من هذا. يا تولاي. تعرف ايام زمان لما كنا نشتري كركديه هذول بس فريش جدا. بس انا قصدك عصير يا تولاي؟ بس احنا هلقيتها نشتري عصير ازايز، لانه قبل الحرب كنا نشتري كركديه عصير بالرتل. واهم حاجة يا تولاي عصير رمضان. هيا بابا زي هذا اللي كنا نشتريه صح، بس اكبر كمان. شراب الطعم الليمون والنعناع. بس اكبر كنا نشتري. اشكال والوان. ليش بدلتها ابو ياسين؟ ما عجبتنيش. طيب يسلموا ايديك حبيبي. شو بدك تاخذي يا تولاي؟ اشو يا عيني؟ طعم المانجا؟ شوي بشوي بدها تتملى. طيب يلا. بابا المهم تكوني هي ايام زمان مبسوطة. كنا نشتريها زيك يا شو هذه؟ صح؟ اخذنا زيها يا توتو، هيا. هيها. بس يا بابا هذه مش زي نشتري اشوف في green، في الاصلية في مش اصلية. خلص تمام يا طب بدي توتو. اشتري كنتين منها حبيبي. مرحبا. تولاي بتحكي لي بدها دبس رمان، طب ليش دبس الرمان؟ كيف ايه؟ توتو ليش دبس الرمان؟ الا الملفوف. دبس الرمان؟ ولا لتتبيلة الدجاج؟ لا يا بابا للملفوف. طيب تمام. طبعا في انواع دبس هات هذه رمان. لأنه بدك هذه يا بنحتاجه. توتو؟ هذه قزاز بخاف لا تنكسر. طب هاتي ناخذ البلاستيك. ولا شو انت بدك؟ هات لي بلاستيك عشان ما تنكسرش. خلص يا تراي. هاي هادي، هيدي دبس رمان. عشان لو احتاجناه يا بابا مع الدجاج، لو كان في عنا هات دجاج. نوريهم اياها. طيب يلا يا توتو. طبعا زيت القلي اهم حاجة في رمضان. ليش؟ بس اسمع. والسكر. تلاي، تلاي توتو، بدنا المحارم، محارم رمضان. بدنا ناخذ الكلينس. يلا. واهم حاجة الكلينس. طيب يلا يا توتو. ليش؟ طيب ايش لزومه؟ بدك تفطري محارم؟ لا. ولا عشان انت لما تمسكي القطايف؟ يا عمري. ايش رايك نشتري صحون؟ الصحون؟ لا عندنا صحون يا بابا. ما انا عارفه ان عندنا، بس انه نشتري احتياط. تلاي استلمتني بدهاش تخلص. شو يا عمري؟ تلاي هي مربى، هي مربى تين. وين؟ هيو. وين؟ هيو تين. خلينا نبدل بالتين يا تلاي، اذكى. نبدل بالتين. عادي انت حر. انت اللي بدك اياه. انت بتحب التين؟ انا بحب المربى التين، وتلاي بتحب المربى الفراوله، بس حيخرب عنا كثير. ايش يا توتو؟ يلا. خلاص انت حر. يلا المهم وجه كلمة لمتابعينك. لا تلاقي قررت تبدل المربى عشاني. اذا انت بتحبي الفراوله خليه يا بابا. عمهلك يا بابا. بسم الله. يلا يا عمري يلا. استني استني استني. تولاي بدها من الذرة هذه. ليش طب بدك اياها الذرة؟ عشان تعمليها مع المايونيز والملفوف. مش عارفة بس. تعمل سلطة الذرة. بابا هات لي اناناس. طب الاناناس عالي مش حنعرف نجيبه. يا شو بدك؟ بدك اناناس؟ اجيب لي اناناس. يلا ها تولاي بدها اناناس يا جماعة. تفضلي يا توتو. مبسوطة؟ يلا خلص نلحق صلاة الجمعة يا بابا. يلا. شو هذا؟ تولاي كل ما تشوف حاجة بتسألني. هذه مرقة دجاج يا تولاي. مضر الاندومي يا تولاي. ايه؟ مضر الاندومي. لا لا تالا لا أمير. طيب يلا خذي اللي لا بدك اياه. تولاي لا زين. بدك شيء ثاني؟ خلصنا هيك. صوص. خذي اللي بدك. أخذت هذا عادي. بدك اياه يا عمري. بابا بس أخذت هاي وبدي هاي، وهاي أخذت كيكة وشوكولاتة. طيب شوكولاتة. يلا يا عمري. بدي أحسب تالا. ماشي. ايش وزين. بتعملي يا تولاي؟ وأمير. ايش هدول اللي عيوني؟ لا وحدة إلي، وحدة لزين، وحدة لأمير، وحدة لتالا. ليش؟ يلا متحمسة يا تولاي؟ بتذكر إذا نسي حاجة يا تولاي. ها؟ بتذكر إذا نسي شيء. واخيرا خلصنا. خلصتي؟ طبعا هي اخذنا الاغراض والشغلات ما شاء الله. أنا مبسوطة كثير إنه إحنا اشترينا كل هاي الأغراض، ربنا يخلي لنا ماما وبابا كثير، وأنا ربنا ما يحرمنا منهم كثير كثير. وراح هلا نركب على كارة لأنه متوفرين لنا الكارات، ما في لا لنا لا كارة ولا سيارة يا ما تولاي. في عنا لا سيارة ولا جيب، عنا كارات، كارات في الحمار ماشية. احنا قبل الحرب كنا نركب في جيب. اسمعي هالوقت ايش حيصير؟ هالوقت ايش سيارة. حتعمل تالا وامير؟ حيعصبوا؟ طيب هالوقت تالا وامير حيعصبوا لانه ما اخذناش معاهم على التسوق. أكيد، بس انا اشتريت لهم شوية اغراض. تصدقي تولاي اني ما ندمت اني سمعتش كلامك؟ لو طلعنا على كرة كان زمان وصلنا، صح؟ رمضان كريم. رمضان كريم عليك وعيد عليك. رمضان كريم وعيد عليك ان شاء الله.